راني جاي باغي نتزوج باغي نخطب مبغاوش يحلو مكاش قاع لهنا. والمشكلة التيق راهم مبلعين ما عندي وين ندخل، كون جا عندي ذاك الكابوس تاع كالاهاري هذاك اللي نقز بيه كنت دخلت بيه من فوقه. مرحبا بك ولدي. لا عمي، جا عمي جيتك بالحسل ونسل. شو الأمر؟ ما على باليش كيف يقولوا لها عمي، المهم جيت بين نخطب بنتك عمي. صح، مرحبا بك، ادخل ولدي ادخل. صح عمي صح، ترحب بك الجنة. ادخل يا ولدي ادخل، اصبر اصبر اصبر. اش هذا المطرق اللي كرفدي ولدي، ادي قيسو برا وادخل ادي. عبدي الحاج كيف نقيس المطرق الحاج، هذا المطرق خسرت عليه 1800 جوهرة باش طاح لي دائم، شو المطرق كي داير الحاج؟ شتي 1800 جوهرة من نيتكم. أوه الحاج خسرت عليه جوهر باش طاح لي دائم الحاج. معليش معليش يا ولدي، ادخل ادخل ادخل. صح صح الحاج صح. احكي لي شو دير في حياتك يا ولدي؟ نلعب Free Fire. نلعب Free Fire الحاج. شي دي Free Fire ولدي؟ الحاج ما تقوليش ما تعرفش Free Fire، انا ما تعرفش Free Fire، باين الحاج باين، تقول تعرفها ما تعرفهاش الحاج. ما نعرفهاش يا ولدي. الحاج باينه بلي ما درناش، انت كي ورود. صح ولدي، قول لي شو دروك، شي عندك انجازات، شي عندك كاش باك جايبو كاش؟ او انجازات الحاج، جيتني في خدمتي يا خويا الحاج. شو الحاجة؟ إنجاز. صرنا فيك حاجة مليحة ولدي. الحاجة اللي فيها مليحة الحاج إنجازات، إنجازات واش دير أنا؟ طلعت واحد خطرة ال top 36 في ال Grand Master 36، من بعد رحت blacklist. وثاني الحاج نلعب، عندي واحد ال aim، عندي واحد ال mouvement نقصر، طلقني في rank الحاج. يا ولدي هرت، أنا ماني فاهم فيها والو، فهمني فهمني شنو الصوالح. هذول الحاج في اللعبة Free Fire. شو ولا شو ولا الحاج؟ خدت دروك حياتك الا Free Fire. أو تحية Free Fire الحاج. هيا صح ولدي، معليش معليش. والمهر شا درنا فيه؟ الحاج المهر جبت لك واحد المهر الحاج خصيص عليك وبنتك. المهر لبنتك هذا ماشي خصيص عليك. راك عارف شنو المهر الحاج هذا؟ طلبت من شركة كارينا باش تعطيني هذا المهر، المهر واحد jamais داه. شو هذا المهر؟ قول لي شو اللي؟ المهر طلبته من شركة كارينا اللي حاكمة Free Fire. المهر اللي هو نعطي لبنتك 100,000 جوهرة ونعطيها كود تاع ساكورا. ولدي من ايدك بتعطيني 100,000 جوهرة، جواهر تاع بصح ولا تاع كل شيء؟ لا جواهر في اللعبة الحاج، جواهر في اللعبة ماشي كاك. الحاج موسى كورة هذاك الحاج نعطيك مطرق، نعطيك one tap. شنو one tap ثاني؟ ولي موراك هكا مريض. الحاج باغي نسقسيك، بنتك تلعب Free Fire ولا خاطيها؟ خاطيها بنتي، اللعب تاع المرض هذا خاطيها. نقول لك ما تلعبش Free Fire، الحاجة هي من بعد نحسب لي تلعب Free Fire، خليها تربى في عزك الحاج. من بعد الحاج، من بعد. لا ولدي ارواح ارواح وراك رايح ارواح. يا ارواح ولدي وراك رايح. رجعتوا صاير رجعتوا. لا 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 لا، رجعت بين المدرك تاعي دائما نسيت هنايا وخسر علي 1800 جوهرة. من بعد الحاج.